مستحي. العفو خويا، ما قصده هو. ولو مداخله قد يومكم، جزاكم الله خير. تعرف اللي يكفر بالله شي يصير؟ ملك الموت يقول خل اخذ روحه، والشمس تقول خل احرقه، والارض تقول خليني ابلعه، والبحر يقول خليني اغرقه، والسماء تقول خليني اشمر عليهم حجاره. تعرف الله شي يقول؟ مو انتم اللي خلقتوهم، انا اللي خلقتهم وانا ارحم بهم. والله انا غلطان واسف واعذرني. صحيح الكفرة مو صحيحه وغلط، بس ساعة عصبية، واتمنى تسامح. بس هي الكفرة مو رجوله، خليها ببالك. انتم مش قد ما تضوجون من طلع اعصابكم بمن؟ والله هذا الشيء غلط، بس شو اسوي لك؟ انت ما تفتهم. مو انا اللي اسامحك، ربك اللي يسامحك. ودير بالك على نفسك، بعدك صغير وشباب. الله يهديك. خرب براسك ولا صوره حلوة.